للضرورة أحكام، لأن من قلة النصوص اللي عندنا من البداية احنا يا مشعل ما شفت ثول ما ادري شوي بس. اسف عمي. لا عادي متعودين على يبا اضاءة ايش كبرها مو شايفها؟ خلاص دعم الإضاءة. دعم الإضاءة. نشاف هذا. نرجع حق محور حديثنا. عمي ابو عدنان، وين تلاقي نفسك؟ بالكتابة ولا بالتمثيل؟ قلنا لك بالتمثيل بس الكتابة يعني كان قلة النصوص، قلة الكتاب اللي عندنا، فاضطرينا احنا نكتب الفترة بالبداية، يعني محاولات مني ومن الأخ سعد ومن تركي ومن مجموعة. مشغولة شوية بس. معي لقاء. آسف عمي، معي لقاء. هذا التليفون اللي قلت عنه ولا؟ لا مو له. لا اوكي. خليه يوقفون. معلش آسف بس توني مالك عمي، آسف يا جماعة، آسف عمي. توني مالك. على البركة محمد. الله يبارك فيك، تسلم. مبارك. الله يبارك فيك عمي. بس هاي أولها تقعد تلوح بالتليفونات هذا. اي بس هو شهر بس، بعدين راح تفتش بروحها. أنا ما أخذها على قد حقه. يلا. شو الخبلة هي؟ شو معنى قد حقها؟ أكيد خبلة، بعد حبتني عمي. صادق. قاطع الأسئلة بس عشان أنا أبي أفاجئك. لا تفضل. اي اوكي. أسئلة وين أشوفهم؟ ورقة كذا شاي. مسوي يا معاي مو تفضل يا محمد تفضل. اوكي. أنت تعتبر نفسك فنان ولا تاجر؟ لا أنا ما. وليش؟ ها؟ من عنا أنت؟ معاك أنا عمي. عني. اي يعني انت تعتبر نفسك عمي، خلنا افهمك اعطيك اياه بصيغه ثانيه. أنا من زمان اشتغل عمي تجاره قبل التمثيل، كنت على قدي اطقطق وهذا، ولكن مو ذاك التاجر الكبير اللي يعني عندي اعمال كبيره على قدي يعني. لكن الفن بدمي الحقيقه، يعني انا من زمان احب الفن. خلينا نروح لسؤال ثاني. تفضل. صدق غيرتك عمي من نجاح قريد الشاطئ كمطرب، ايه هي الدافع الرئيسي لنجاحك كممثل؟ يا غريد لي انا. هو شو يصير لك؟ ولد عمي ونسيبي. من زمان ولا توه؟ شو من زمان؟ ولد عمي شو من زمان؟ يعني صدفه ولا محمد يعني لا يعني من صدقك ولا نسيبك. لا اسف عمي، نسيبك يعني ماخذ اختي وولد عمي، وبعدين هو اصغر مني، انا امثل قبل لا يغني هو. هذا من اللي عاد الاسئله هذه الحلوه هذه. مشعل تعال سلم على عمي ورا ثانيه. مساك الله بالخير عندي. هلا مشعل هلا. انا قايل لك ركز على الاسئله عمي. هاي الاسئله ترى عارفين عم الاسئله، يعني احنا حاولنا قدر المستطاع. توكل. يلا نرجع حق محور حديثنا. هو بقى في محوره، وقلنا شيء عشان وين محوره هو ما محوره عنده وانا محوري عندي، وكل واحد على قد محوره. يلا عطنا محورك والله. اوكي. عمي نلاحظك دائما في مسلسلاتك تسخر من الممثل اللي قدامك، ليش؟ هل سبب هذا مثلا عقدة نفسية؟ مش قالوا لك والله محرور انا عقدة نفسية. يقال ان العالم اصبح قرية صغيرة نرى من خلالها كل الامور، فلو، وركز عمي على فلو هذه لان جاي وراها اشياء، فلو تحولت هذه القرية الى قطاع خاص ودخلت في عالم المنتج المنفذ، هل خليكم فلو وركز على هل عمي ها؟ هل الحين يخليك هذا الشيء ان انت تاخذه ولا شو الموضوع؟ لاحتواء هذه القرية ولا شنو الاسئلة اللي كاتبها مشعل؟ لا ولا شيء، انا قاعد اقول له اول شيء نظارتك هاليبر، وبعدين يعيب لي ورقه عطوها، ابي لك دربيل يلا تقرا. اي والله عمي صدق. والاسئله ما هاي الاسئله انتم اللي حاطينها. اسمح لنا عمي. يلا لا عادي تفضل تفضل. جاهز بس ذمتك هذه قاعده. انا اعتبرني يا اخي ضيف، نزل ريلك نزلها، اقعد عدل، شيلوا هذا، قاعد عدل حاجني محمد ايش فيك انت؟ عندما تتشتت الافكار في عالم الفن، اين يجد الفنان الكبير عبد الحسين عبد الرضا نفسه؟ شلون؟ عندما تتشتت الافكار في عالم الفن، وين تلاقي نفسك عمي؟ اتشتت وياهم حالي حال. مع الخيل يا شقرة. مع الخيل حشرا مع الناس هذا حق وين من ذا اللقاء هذا وين؟ وهذا منو هذا اللي واقف؟ ايوه هذا تعال سلم على عمي طحان، هذا مصمم الازياء مالي.
أهلا. شنو هذا؟ مصمم الازياء مالي، تعال. النسبة زينة؟ طحان. هذا هو اللي يلبسك يعني؟ هذا هو كله يسوي لي كل شيء عمي. كل شيء هو شكليا يعني. والله انا على بالي جاي بيلقح النخل عندك. انت شنو الزي اللي عندك عشان هذا يصمم لك دشداشه وغطرس؟ هل تعتقد ان هناك غزو فكري اقتصادي للعالم العربي في البوتقة المرحلية؟ شنو البوتقل؟ شنو انت غزل الفكر؟ من اي ناحيه؟ ايش تبي تقول محمد؟ يعني انا انت بذمتك انت الحين جاي صار لك احنا صار لي ساعه نفركم بوتقه ولا شيء. ما تحكي عدل. اسالني عن الحركه المسرحيه، عن الحركه الفنيه بالكويت، عن الاشياء اللي تهم المشاهد. شنو البوتقه المحليه او البوتقه المرحلية يا عمي. مرحليه؟ شنو هذه؟ البوتقة المرحلية هذه نفس شيء مدور. شنو البوتقة المرحلية؟ شنو هالاسئلة؟ اسال سؤال ما يعرف معناها، يقول كلمات ما يعرف معناها، بس مش تبي عشان تبين من اي ناحيه؟ ايش تبي تقول محمد؟ يعني انت بذمتك انت الحين جاي احنا صار لي ساعه نفركم بوتقه ولا شيء. ما تحكي عدل. اسالني عن الحركه المسرحيه، عن الحركه الفنيه بالكويت، عن الاشياء اللي تهم المشاهد. شنو البوتقه المحليه او البوتقه المرحليه يا عمي؟ مرحليه. شنو هذه؟ البوتقه المرحليه هذه نفس شيء مدور. شنو البوتقه المرحليه؟ شنو هالاسئله؟ اسال سؤال ما يعرف معناها، يقول كلمات ما يعرف معناها، بس مش تبي عشان تبين انك انت مثقف يعني اكاديمي لك. ها؟ اي عمي انا اكاديمي. اي والنعم. الله كثر الله يكثر من امثالك. تحفظون الحكي الغلج على بالكم زين. لماذا لا نرى ان هناك سياج امني فني لرواد الفن في الكويت؟ قنابل احنا. انتم ما شاء الله يا الرواد يعني من سنين انتم تمثلون عمي. انزين. سنين وبنين انتم تمثلون. انزين. يعني هل تصير بينكم اتصالات يعني لغايه الحين حاليا يعني؟ ليش ما تنسدح مره واحده على الغلفه؟ عمي انا معلش اسف. يعني بذمتك هذه قاعده يا محمد. اسف. يا حطريل عريل يا متمنقط لي كأنك نايم بالاميري. حج عدل يا محمد الله يخليه يخلصنا. حاضر. وراي شغل. انت ويا كبار الفنانين اللي طبعا احنا ربع اخوان كلنا كل يوم نتصل. خرفك سؤال ثاني عمي. ما هو برأيك عمي الرابط المشترك بين الفن وسوق العقار؟ رديت انت عقدتك الظاهر العقار، انت ودك تشتغل بالسوق يعني؟ شو عمي انا ايش قصدك يعني؟ ايش تبي تقول يعني؟ ليش تسالني هالسؤال؟ يعني ما يدش مثلا نقول مثلا الفن يدش تجاريا مثلا بالفن؟ هل اصبح ان حاليا يسمى هذا شيء وذاك شيء يا محمد. في شيء اسمه مسرح تجاري عمي. ماكو شيء اسمه مسرح تجاري. انتوا قبل ما كنتوا هذا المسرح اللي تسوونه تجاري عمي؟ لا مو تجاري، هو اول شيء المسرح كان اهلي اللي هو بدعم حكومي والدعم كان قليل، اصبح بعدين مسارح تجاريه، فالمسارح التجاريه انا بنظري هي اللي عطت الحركه الفنيه والحركه المسرحيه نعم. روح، لان قاموا يصرفون على الاعمال. نعم. وفعلا اثبتوا وجودهم باعمال كثيره. عمي في شفره بينك وبين الفنان الكبير خالد النفيسي. حقيقة هو قال لي عقب ما خلص اللقاء قال لي شنو الشفرة هذه. شنو؟ اللي هي هبش. تمي نعرف السادة المشاهدين شنو هبش. هو ما قال لك عنها؟ قال لي عنها بس انا بالسادة المشاهدين تعرفها. هبش كلمة بيني وبينها ما اقدر اقولها الحقيقة. عمي صدق الفن ما يوكل خبز. لا يوكل خبز، ماكو شيء ما يوكل خبز. يوكل خبز. يوكل. هذا بشوش هذا مو شو اسمه. علم روحك والله شو اسوي فيك؟ من على السجن الفن ما يوكل خبز. الفن حاله اي وظيفه. عمي وايد فنانين انا اتابع لهم يعني برامج من يوم كنت صغير دائما يقولون الفن ما يوكل خبز والفن ما يوكل خبز. طيب ليش مشلب بالفن دام ما يوكل خبز؟ انا شوف موهوب محمد مو عشان الماده. انت خليني اكمل انا. معطيني ظهرك لابسني. اسف مو قاعد تسالني، مو تبي جواب مني. انا اقول اللي يقول الفن ما يوكل خبز حقه مستمر. شنو نظرتك عمي للوضع الاستراتيجي في المنطقة؟ انت سائل بوش والله. لا بس ما شاء الله عقلية سياسية يعني مثل حضرتك يعني كان يتقدم الأعمال السياسية. أعمال سياسية. أكيد لك وجهة نظر بالموضوع تختلف عن وجهة نظري. يا محمد هذا إذا كان عندي نظر. تفضل طال عمرك. لو عندك نظر كمان لبس
قاعد هالقلاصات اللي حاطهم. اي والله تفضل عمي. لا ومربي لحيه بعد، ايش بقى من وجهك؟ نص نظارات والباقي لحيه بالشدة. يا محمد حاشني عدل أنا طول لي عمرك. آسف. يا عمي انا تفاجأت ذاك اليوم، رحت مركز الفنون لقيت ما شاء الله البنغاليه اللي عندك كلهم صاروا مهندسين صوت وفنيين، يعني تدور رخص ولا مدششهم دورات ولا شو الموضوع؟ ذمتك هذا سؤال؟ يعني سؤال هذا يهم المشاهد محمد؟ يعني هذا سؤال ما يفشل؟ تسمح تاخذ اوراقك وتدلف؟ عمي مثل شاء قوم. لا يا معود، لا عمي لا يا محمد، لا حاجني حد. شنو بنقاليين ما كبقى؟ عمي اول برنامج له طريقه معينه بالضبط. اي طريقه معينه؟ ايش طريقته الحين؟ انا للحين ما طلبت شيء ترى من اسئلتك. انا محمد ابي اسالك. تفضل. ابي الحمار اللي كلفك انت تقدم البرنامج او المعد هذا من هو؟ اقعد مع المعد وضبط شغلك. انت بالصوره، المعد ما له شغل. صح كلامك صح، الصح ما يقدر احد يقول عنه غلط. عمي انا ما كان ودي ان انحط معاك بهالموقف الحقيقه، انا وايد منحرج منك، وانا اساسا جايك وانا مرتبك يعني، لان احنا 3 اشهر ماخذين منك موعد، انت امس دقيت علينا قلت لنا تعالوا، فاحنا اضطرينا ان احنا نجيلك يعني ما نحصلك يعني عمي. شو يلا قول اللي عندي، خلصني. قول يلا خلصني. بس عمي شي صغير راكور. هاي راكور؟ ايش عليك؟ انا كيفي قاعد ببيتي انا. شوش راكور انت تمشد هو؟ عمي نلاحظ في شبه كبير بينك وبين الفنان احمد جوهر. منو اللي يقلد الثاني؟ انا قلده. عمي هذا بس السؤال والله يا مشعل. ما فيهم شيء الاسئله يعني حتى انا وانا قاعد احط الاسئله هم اتفقوا اول وسووا شغلكم ورتب شغلك. محمد الله يرحم والديك. انا ما قيت انا الحين وانا ماخذ فكره زينه عنك محمد، انت ممثل ممتاز يعني لازم ايضا تكون مقدم ممتاز. او ليش تحرك نفسك بشيء مو لك ما تعرف له؟ بس جندس عشان ما اطلع. اسف. معاك عمي. يلا قول. ارتجل يمكن يطلع احسن من الحجم المكتوب. عطى الاسئله اللي ذاك اليوم اللي ملوت شو اسمه. اوكي. ان شاء الله راح تعجبك عمي. اسئله وايد حلوه. عمي شنو المشاكل اللي يمر فيها صندوق النقد الدولي؟ هل لها علاقه في استجوابات مجلس الامه؟ عمي ايش فيك؟ قضيه مثل يلا امشي نطلع برا زين. يلا شيلوا قشكم طلعوا برا. شنو صاير؟ هذا برنامجنا خلاص احنا شذي خلص البرنامج. يقول كلمة للجمهور تحب توجهها. والله شو اقول، انا اسف على كل اللي حصل، والحقيقه
الاخ محمد خلاني اطلع من طوري وانكشفنا على حقيقتنا. انا معروف عني اني عصبي، لكن عصبيتي على المواقف يعني افتكر يسامحوني يعني. هذا عندك